خوتي، نهار وقع لي المشكل اخوتي المغاربه، اقسم بالله العظيم حسبي الله ونعم الوكيل. نهار اللي حسيت براسي كنضعاف، كنت نوزن شحال؟ كنت نوزن 106، 106 كيلو، 106. قنطار و6 كيلو. صحيب، قسما بالله عبرت لقيت قنطار و6. دازت 3 ايام لقيت 100، لقيت قنطار. غدا لقيت 190. غدا اش درت انايا؟ ما يطيحش. مرضت. دري شنو قالوا لي الدراري؟ قالوا لي الشينوي تبارك الله راه غادي كتفينا، تبارك الله بديت يتحرك الجلد، وانا حابس الرياضه، فهمتيني؟ كتحاولوا ندير الريجيم، كتحاولوا ندير بزاف الحوايج. بشوية لك، بشوية لك اخويا، بشويه. انا قلت لك يضربك البرد، قلت لك ما تدخلش الباب، راه يضربك البرد، راه يضربك البرد. يصعبوا كتنشف، انا مريض. ما عليناش. قولي الدراري صحابي تعافيتي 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 تعافيتي. قلت لهم الدراري راه شي ما فهمت كيفاش تعافيت، كيفاش هادي. تشوف انا وجهي غادي كينقص، الصحة ديالي غادي كتضعف، نحس بالتسخيخات، نحس بزاف د الحوايج. مشيت اخويا، جيت تلاقيت مع واحد الاخ، قال لي الشينوي بغيت نسولك. جا مسكين بغى يتصور معايا بحال les fans، تصور معايا مسكين بحال المغاربة كاملين خوتي، راه كنتصور مع كلشي. يعني اينك ضعافيتي؟ قلت له لا، وهذاك بخير تناكل، وهذاك انا كنت ناكل جوج مرات في النهار، كنفطر كنتغدى، ولكن العشاء ما كنتعشاش. ولكن كنت نخدم، كنصور ثلاثة الفيديوهات، غدا كنصور جوج، ثلاثة الفيديوهات، غدا جوج. حتى واحد النهار مابقيتش نخدم كاع، وليت نصور واحد كنعكس ولا فيا التسخسيخه، وليت باغي نعس، تصور كنعس 24 ساعه. هادشي من الناس. تلاقيت مع واحد الاخ، قال لي خويا شي ندير لك شي حاجه. اخ عنده لحية وكذا وهادي، شاف فيا ديك الشوفه ديال. قلت له دخل لي واحد الوسواس عقلي وكذا، بقيت مريض. مشيت دوزت الطبيب، الطبيب قال لي عندك الاعصاب كتعصب. مشيت عند الاخر، طيب قال لي عطيني، قال لي الاخر، قال لي عندك شوية السكر طلع. انا اصلا نهار مشيت عبر السكر، مشيت اصلا مشيت معصب، كنشوف الصحة ديالي غادي كتقلل شوية. من تلاقيت مع واحد الاخ، قال لي راه خويا شيني راه اسمح لي خويا نور الدين. خويا راه عندك توكال، عندك هادي، عندك هادي، عندك هادي، ما علينا. هذيك لحية دخل معاك. مشكلني. تلاقيت مع واحد السيد اخر عاوتاني، قال لي عندك توكال. مشيت للبحر بحال هكا كنتقيد مسائل كذا وهادي، بقيت نتقيد، بقيت الناس بقيت فيهم اعداء ديالي، بقيت فيهم. قال الناس هذا السيد مسكين شكون عنده هذا السيد هذا؟ ولكن دابا انايا ما شكت حتى شي واحد، مع احتراماتي لاي صديق ديالي، ولا بالشر ولا بالخير، هو اللي ما كيحملني ولا ما كيحملنيش، مع كل احتراماتي لاي واحد. راه واخا تصرف فيا الخير نتصرف معاك الخير، تصرف معايا الشر نتصرف معاك الخير. انا باش تبقى ديما التقليد، ديما تبقى نفسك ذنوبي. علاش؟ نهار اللي غادي نموت عدي معايا بالرحمة بلا جدر. هذاك السيد تصرفت معاه الخير، تصرفت معاه الشر، ولكن هذاك السيد مسكين ما دار معايا حتى شي حاجة اللي هي خايبة ولا اذاني ولا من اذيت انايا. ما اذيت شي واحد، انا عمري اذيت شي ولد الناس ولا شي بنت الناس في حياتي. بقيت نشوف صحتي كتقلال وكلشي، تنبكي وما بغيتش نبين المغاربة. حتى اخر فيديو صورت فيديو ديال الكري، المغاربة شافوا لابس قميجه ومدعوق. مغاربة وناض واحد السيد، انا واحد التصويره دخل عليا الوقت، قال لي يا خويا، قال لي بخوتي المغاربة واش هذا هو الشيء اللي كنا كنعرفوا؟ دخل معاك الحبس. دخل معايا، لقى التصويره كلشي رماها، كلشي كيهضر عليها، كلشي هادي كلشي هادي. وكنشوف المغاربة كيتعاطفوا معايا، خويا الشينوي بالشفاء، خويا الشينوي، خويا الشينوي. شافوا الفيديو كيفاش كنهضر على التوكيل، شافوا بزاف الحوايج، شافوا الله اعلم. انا اللي بغيت نفهم، الله يرحم الوالدين اللي بغيت نفهم. انا كنهضر معاك طبيعي، كنهضر معاك راجل، كنهضر معاك كما مواطن مغربي قدام الصديق ديالي في ال social media، وتعرفت عليه اليوم، ما كل احتراماتي ليه وشرف ليا. شرف كبير ليا. الله يحفظك ليا، مرحبا. بغيت نعرف انا هاد ولاد الحرام. الحرام من فعلهم، هاد ولاد الحرام من فعلهم هاد. هاد ولاد الحرام اش بغاو عند ولاد الناس؟ ولاد الحرام اش بغيتو عند ولاد الناس؟ شوف شوف نتوما ولاد الحرام ديروا groupe واتساب مع بعضياتكم، سميو ولاد الحرام. خليو ولاد الناس يديروا groupe واتساب مع بعضياتهم ولاد الناس. اطلع واعرة. لا بلا واتساب، هذا مثال زعما المشرارين تعرفوا على شركم، والولاد الحلال خليهم بحال الشينوي ولد الحلال. نعطيك واحد القضية اخرى عاوتاني، الحسد. الحسد ما تحسدش خوك. انا حسد الياس المالكي، علاش؟ كتفرج فيه مليون غنحسدو. علاش غنحسدو؟ حتى انا عندي بحال الياس المالكي وغنعاندو وغنتقاتل حتى انا على راسي، وحتى انا غنتفرج فيا مليون. كيما ربي سهل عليه انا يسهل عليا ربي. علاش السيد ربي مسهل عليه؟ حيت ندير يقينه في الله. انا عاوتاني نحسدو نحيد له صحته. سرقني، خذ اللي بغيتي، ضربني، يعطيني هذا. صرفقني، ولكن باش توكلني لا. non. باش توكل. تخدم لي في قهوه، في كاسكو. خبث ديال النساء، خبث خدم لي ديال النساء. الحوايج حيدهم ليا. علاش هادشي كامل؟ علاش؟ اخر تشبر الشريف. هاي الشيء قاقل شبر والله تنسى. غيكون ميت ما يعقلش عليها غيكون. اقسم بالله قدام خوتي المغاربة وتعاطفوا معايا وداعوا معايا وما كل احتراماتي خوتي المغاربه، وكندير معاك معصب والله تنسامح لك. لا سامحك الله عز وجل، والله تنسامح لك. تأذي هذا السيد صحته، خاصني زبالة فلوس اصاحبي، خاصني زبالة فلوس. كل نهار 100 درهم كناكل ديال العواصر، كتموت كده، كطيب لي العصير، كطيب لي الشوال. الله يحفظك. تأذي لي الصحة ديالي اصاحبي. باش تفاجئ نور الدين، راك باقي مقدر شوية. 19 لي بالتسعطاش. راك باقي. قسما بالله. وانت شو اللي صلي على النبي. فان دام باقي. لا، لا. ما تخليش بنادم يشخوشك. صلي على النبي. اللهم صل صلي على على النبي. النبي. ترينيس على اي حاجه. full contact مور. ترينيس على اي حاجه. عافاك مور. أبيض. الدراري هنا واجدين. ترينيس على اي حاجه. شنو هي ترينيس؟ ملي كنت خدام كنهز انا في الكوفة ديال الخدمه، خدنا لعيبة ديال الخدمة في الصندوق، كندير في الصندوق كنزد عليها. ترينيس نوض الصباح ندير لامي رضي عليا امي مشي. ترينيت capable خدمة ديال هذا ديال القهوة ما ديرهاش في الخدمه. ارضى الوالدين وصلك ماشي العالميه. الحمد لله. سالينا. شوف. وهاد الناس جاو دمروك. قسما بالله. راك راجع. قسما بالله العظيم ماتوا الوالدين، شنو قالوا الناس؟ الله يرحمهم. شي واعي دوز خوت. لا. شي واعي فركت خوتو. لا جار. شي واعي. تا اصلا الصباح فاش كنا داوين، اول حاجة قلتي لي بلاتي نشوف خوتي لا يكونوا محتاجيني، علاش نعاود نصوني لك؟ bien sûr. علاش عاودتي صونيتي لي وقلتي لي صافي راه كلشي بخير؟ ضروري. شوف. هذه راه كلمة الدراري، راه حنا راه وانا قلت لك واحد القضيه، قسما بالله عندي خوتي والله ما خدام شي واحد، انا كنافيكي على خوتي. هادي أنا تجي عارفة. فيا انا. هادي انا عارفها. تجي فيا انا. أنت تجي ونعطيك. توكلو. ونعطيك. خصني شنو خاصك؟ ما تحسيش بداك النقص ديال باك، شنو نوضو. كنعرف المحلابه كتمشي تما الناس كيجبدوا هذاك، انا كلشي كيوصلني. المحلابه. نقول لك واحد الكلمه، نقول لك واحد الكلمه، نقول لك واحد الكلمه. مرحبا. انا راه متبعك. الله يحفظك. وانا راه حركه، راه واخا ديك 11 شهر اللي كنت هربان فيها، انا راه حركه، راه من تحت الارض متبع كلشي، كنشوف كاع اللي داير، ولكن راسي ما كنتفرجش فيه، mais الناس اخرين كنشوفهم. انا متبعك، راه حركة انا، وانت مازال غترجع احسن من الاول، وباغيك هذيك المناضلة اللي هزيتي غدير ليها ان شاء الله اشهار publicité وغتخلص هذيك ريد بول.